خف لونين دوكوال فين دوكوال زوف لونس فرحك ما تقبل كل طريق. ثورة على كل حال بغاو نخدمو ان فيديو كنت مشطوح يمكن يعني ستادير وسناجي d'après la chaîne ça a suscité énormément de débats et de questionnements. Quand même avant la suite le dernier reportage qui surtout être قاسي ناس اخر الخدمه ان فيديو تاع مشطوح يمكن ادينيغ شيلان تزواره تشكر مليح قد يتابعنا قد يتعرضون يعاونن ذي الخدمانو ما كنسينا يوسف قاسي يمكن نسن نثني له دونك عطاكم صحات اللي نوان كان ماشي كميات يخدم يفدن ولا شو دايني دربح على كل حال دايني دربح صحيتو تنمية نوان إلا كان ميسفهم في الحاجة بكوني ما نخدم أكيد في مليليث أكيد وضعا أكيد يوم منا إلها غادي نسفان أمزروي ماشي كان يعني نطف أفاين تفنوية صورة إلى يوتيوب إلى الانترنت لاني مغارن ديقيمن لان تشفاوات ماشي كان يكتب رومين فلانة فو مزروينا غادي يكتب ويا هاد نتف لي ريفيرونس اي غير نتطفى لا ميموار بوبولير يا رون تطفى غير سفرا يا رون تطفى غير شفا في تشفان كل يوم يتواش ولتيس اش تجي كل عن زياده تود نقرا بين يكتب ويا يصحارا نغايني دنا يصحارا كلشي يصحى المهم صدر وين الا نانتيريسي على حاجه هذه ولي توت لي فيرسيون خدمه طاسي خدمه فيه الجناب حملاتن كيف صح حملوك عند خدمه مسلايني يد لو شي دنا في قاسي et c'est tout à fait normal est-ce que la famille est قاسي réagisse دايني تراجع ولا نكيني فوالا سميت ساولانس تفرح تمقرا تروحها قبل ميديا ندي فاصون زراشا دينا وكتر زما دينا ساعه في الحديث مليح تنشكرها دار حاجه تشكرها كريم تشكرها غيلاس تشكرها كلي راش نجبلها كوي لا فامي كوي قاسي عندها مثلها تكمي لامان وسيغد تحميه خامنون تحميد ولا ونون ولا يمكنني اضعف تبغى ماد ثاني فراغ تستخدم لاشيناكي كنت نستخدمو كل حال بور دير لا فيريتي با يمكنني ربح ثلاثه سول زدينا اماما يرزو ايا ديون شتي يعني ذاين فانان ذاين ضرام شحال السيناكي نبدا غا مشوار تيدت وزران داس لاخر تيدت اللي كنقول سي با بوسيبل تفضل تواشوت خدمن دي بيربيتوين اون بويزي كي فونت بشي دينا فراغ لونور نغ الشجاعه نغ لو كوراج دو كيلكان وشكو غير في لا ميموار القفايل الطفن السفرو خاطر زيد يسفرا كويد نفاغ ليستوار نتيني السلاغ يسفرا عفيت قاسي ما تشي حاجه غورسن الا وين دات تنسيا غنداني فوالا بور اتر اذن ندغي لا سيون السفرو اني يفيد محسغ الفرش او انت تسكن على الروبورتاج داغن كذا دخل مالا ان تيموانياج
Mohsen Faraj, c'est vrai, il s'est appuyé sur les revues africaines, Jean, je crois, si ma mémoire est bonne. خلى لكل حال يقرا راني ساعه بيبيوتيك انت ساعه بيبيوتيك وخميس اسمي لا الحياه لكل حاجه جيسكا ماتون جيسبر كي توجور لا تشجيعا دي ستوديون وكتخدم دي ريشيرش تخدم سا بيبيوتيك بيرسونيل دونك اون بليس يناديو في الحاجه باللي يحمل مليح هذه خارطي مغارن يبدا غورسن لا بويزي يبدا غورسن دي تيموانياج دونك ستادير il n'a pas écrit les livres اللي كان histoire de Tizi Ouzou, à base باش يكتب يعني ولاد الانسان مش Tizi Ouzou لا قبايلي دونك يزرع شي يكتب مي سني جامي كومبلي كيقارن ولاش يا ريان كي كومبلي دونك ساكي ما الا حفيظان لي زيريتي دي زيفاسي وين الشفاوات يدرنو ولاد وثني يدينين الهضره بوركو نو بيان سور اويث دوك اني هضرت دوك ادنيني يوك chacun doit assumer une histoire مثلها أما تخص أي غير tout ça dans le but يوكل pour transmettre la mémoire populaire انفرس تلما إلا باغ اكزومبل واش نخدم الغلطان وجوزنا انا غاشو وكلي on n'hérite pas de ça كتورا واش نيكوماندين اشو لا ريبوبليك غاشو عندها تعيشي لا غتصوتي يقلا دون ان بيي تسقسوا بالعباد ويخوص ويسعى سا توجور ايتي كوم سا الدنيا كي دبدا كغتمحو كغتفوق لما انا يا اون ايفولوسيون رزاف دونك سا سي ري زعما دينير باغ اكزومبل نكوماسا نتمي صدران بويرانا نتمي جراح بويرانا ملي نتمي جراح نتمي صدران بويرانا غنتسرع سي كوم سي باغ اكزومبل يروح يونا دي زكري الحيض ولا نظن اديش كونتر كسواليس ما يكمل هو كيسكيل ريسك ما يصوب دي ساليرا دونك كون رات واش كونتو دارا اخويا كشجاع تيجا نيكلير الي اكس كثيرتي ابريك شيني مدي دافوس كتفادي يلاه انا افونسيف كيني الوقيه الكومبانو سي تدخلي غير اوكلي بون برومييرمون تمزوارو اللي تدارتي في السنات ديال لا ريجيونو في الثلاثه ديال لا كابيلي في السرفار ديال الجيري كامل ابري افريك دي نور اي توت لا بلانيت مثلا يقلي لا سيتياسيون كويلا جيوك لا بلانيت جا ليمانيتي يقلو ولا تروح هذي توالي ملي كان خدمه الروبورتاج هادي يمكن هذه دي لو بلوز اوبجيكتيف بوسيبل اي كو هادي هو الخير يوناتي والين كمسلم. Donc c'est pour ça que j'ai décidé de ne pas faire des parties, hein, c'est-à-dire où l'histoire n'est cassée, le CR, l'histoire, tout, la documentation, les preuves, et ça a plus de 2 heures. Donc انتيني تواليغ لي كونفيرونس 3 سوايع 4 سوايع تيليشارجي خدمت سيكوال كانا يسنت وتعود غاسنت وسكيمي غاسنت خدم غاسنت لاسويت دونك تولا تقسيطاكي بور كوبي كور دي تفكاو بعض الهضره كاين كي جاي بعدا نو بغات والو ليستوار كي تقاسي جو في فير سو ريبورتاج لا ولقى فيه يدير كمان تولا كومبلي ولاش يفطيارا دونك il est destiné يودي يبغى نتفهم ليستوار ماشي et la polémique pour comprendre l'histoire يمكن وين يموتش الحق ديوغال خاطر il ne faut jamais juger quelqu'un ما إلا وثاسيغريس بارنيس الحكس بارنيس من بعد برات والي هذا شغل بوندون شهر نغاشو برات والي هذا سبيس شويه عاش هذه اللي هو باغ اكزومبل يا دي فيريتي يا لان سميس لي دات لا chronologie, les témoignages et il faut qu'on se mette à l'évidence. C'est vrai, Maraïdi, quelqu'un de fort, de riche, qui brille, et tchord l'ahbab, et tchord les soutiens. Mais est-ce que Maraïdi, paf, adreli la koulas. Car c'est une jafide de la physique, et vous
يسقر ما لا يغلي كونا غوص جنوي لا فامي اثقاسي عندها توفات وركلا اجت انج ويدي دي قولات ولا تحكونا شو حكون الوالدين نسن ابري كوني ان كومباري اي بي كوني البيوت لنا سي تادو كاين القبايل يمكن ماذا بيا يون باغ اكزومبل داكي المصرانه غادي تسميتهم ديالك تعرفها تدرو ما تفضل تموت القبايل تفضل تفدن ومن وين ديفدن نيمبورت كيل تدارت وين ديفدن نيمبورت كيل عفان الزوق سيركز لنا سي كوم سا كون افونس مي الا قنصر قبل تيدت وانت جالا كي الكره هادي تكر هادي تكر داكي لا يوث غورنا لا تساتورين سانتي ليستوار نندي دار واحد يكتب ان سوني دا صافويا سي فري ناسمي تدارتين سي فري الدوا سيمي لا فان مي تم زواروثني الدوا سيمي الديبي الديبي اللي قد بلي نظلم بصح اسيميت le début وكي ils vont assumer la fin et puis on خمت la réconciliation مي طونك كون يتصرى بمراون نون لازم تقارن بويه وذاك كون يتصرى بمراون وذاك jusqu'à quand et puis ça voilà ايغر نتسامي توجور ايغر pourquoi نتسامي توجور دي باش تقرر لي ليفر دي ليستوار اش يكتب فلانه امشي هي les relations ديالنا سي فريمون تيريبل اللي طونسك كومام بناكو شويه اطفال كان قالوا باغ اكزومبل لو داي حسين التيموانياج كمية وسنا قلت ولا الياس رومين الياس ورتقواث عرازوج ورتقواث واهين ورتقواث لي كوغيوغلي ورتقواث لي تشيرك ورتقواث لي جانس الياس بون الياس الا كان شغل كيس اكواث الياس بالكو القبايل الياس القبايل ويثم كان تفضل خاطر القبايل مش قارن ورحمل عقوبه ورحمل ورتيوثن سيتادير بات فغيض توضب ماس روح قزباسي وينا هذا ادمي شتي جالس يا با بروبليم ما تقصد ديو ورحملو وين راه تيوثن يرنا مازال انت دريتي مازال الحو مازال انت خويس اذا هادو فرا مرازون بلو حمل غير غما وحمل غير واتي وثن داكي سي ما فيريتي تيكا وكدا توثن ذاتك اداسن الوادي امشي توصل شيني خاطر زامبلو تحمر ضرا مما لا تقارض كيني غما هذا غما هاي يما سمحتي لي دونك فوالا شوف غادي غاساكي تكون صحة يدي تبعا كيني توجور عقلي يذوان عقلي يجراون يوان جراون يوان سلون voilà et puis on avançons tous ensemble dans la lumière vite fait تنبات نون دوث ديك الروبورتاج كي تاثر غوسنا كيف المونتاج يصرا ويا الراجل الاورديناتور نفيس كيخدم لي باك سمح لي مي تيتسول ان شاء الله يكون يعجب اي بي فوالا ميرسي بوكو ما يلوش تنغ الها سمح لي انا باي باي